تشوفونه يا الناس يا الخلق، هو مرته داروا علي وبراس راسي هيك يقرضون بي. يقول عقوبة عليك، قلت له شنو عقوبة شنو؟ قلت لك واحد وياي ولك ما قلت لي فوقك قالت لك كتل ولك انا امك. اقول اكو حكي بقلبه ومجبور احكي وادعو من رب البعض يفهم معانيه. معاني. اكو زلم صح زلم، بس خلف الله عن نسوان زلم كل خير ما بيها. ما بيها. جابتك لحم لحد ما سويتك رجال، باي بخت تزعل تخليها. خليها. لو انك شهم وتغدر المعروف، وكل صبح تدنق قصتك على رجليها. رجليها. حر وبرد كانت عليك تخاف، شارد الفضل هيجي تجازيها. ها بشر حضرة جنابك مرتك تمشيك، انا مو قلت زلم كل خير ما بيها. ما بيها. أنا خايف على المرة اكثر النسوان، مو امك الوحدة تدريها. تدريها. كانت تمشي لك عمر لو هو يأذيك، تضاحك لك مرة وامك تبكيها. تبكيها. بعد ما شفت شي من حيلة النسوان، اكو بهيئة مرة ومشيطنة تلقيها. تلقيها. بعد ما شفت شي منهن سحر وشعوذة وقلة ايمان، اخوتك لا تهد وما تهد وياك، وبيت الما بزلم تنهان شخصيته. شخصيته. بيت الما بزلم تنهان شخصيته. الله يحفظ كل الامهات. الله يحفظكم الامهات.